أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه آه، دي أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه خلة ولا شفاعة. आवाज आ रही है आपको। جارية. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا يبع فيه يوم لا لا بيع أن يأتي يوم لا بيع فيه فيه ولا خلة ولا شفاعة. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. أن من قبل أن يأتي يوم لا يبع لا فيه بيع لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. والكافرون هم الظالمون. والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ال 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من ذا الذي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم. ठीक है, दोबारा शुरू से पढ़े. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من أن يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة أي من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ال- ال- الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض. وما في الأرض وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. ما من ذا الذي ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم.